معكم الاخوان، نتمنى كلشي بخير وعلى خير. هذا الفيديو الثالث ديالي في ال chaîne ديال اليوتيوب. هذا الفيديو يكون زوين صراحة مع عشيري وخويا وحبيبي الفيفاوي. كان كيلعب معايا ال play شحال هادي، تعرفت عليه هادي 5 سنين ولا 6 سنين. في كورونا تعرفت عليه، بقينا تعرفنا في ال play، بقات بينا contact، جينا تلاقينا في المغرب. وهو كيمثل صراحة واحد بزاف د الناس اللي باغيين يبداو ال trading ولا اللي بداو ال trading. صراحة كيمثل واحد الشريحة كبيرة اللي عندهم واحد الخلصه، اللي عندهم خدمة salarié وبغى investir في ال trading. كان جا عندي تقريبا شحال افيفاوي؟ 5 شهور هادي. 11 طالعه. 2011، شهر 11 اللي العام اللي فات، كان جا عندي دوا معايا على ال trading ورديته الصراحه، قلت له لا، حيت انا كان un domaine كيجيني وديما الناس اللي majorité كنردهم صراحة في هذا ال domaine. وهو خداها ك challenge، حاجة مزيانه، مشى بوحدو بدا كيتعلم. ودابا ندير معاه واحد ال call اللي غتشوفوا شحال investa، شحال ربح في هاد الوقيته، شحال تعلم، شحال. المهم تكون واحد ال call صراحة زوينة وغيورينا كلشي ان شاء الله. فين بعدا اخي فيفاوي؟ يعني كلشي هو هذاك؟ والله الا بخير، وانت كشو هذاك؟ يعني كلشي هو هذاك الحبيب. الحمد لله، والله الا بخير. الله يكبر اللهم لك بك. الحمد، الله يكبر اول بك انت. سؤال، اول سؤال اخي فيفاوي، واش عمرك جربتي شي حاجة من غير ال trading؟ Déjà جربت، انا قبل كنت جربت ال FBA ديال امازون و سميتو، نعم، ما تيسراتش. ما ما تيسراتش. تيسراتش وصافي، تما كنت حبست وبقيت عادي normal، وحتى لدابا عاد بديت في ال trading. وال trading فين اول مرة سمعتي؟ يوتيوب ولا مني ولا شنو؟ صراحة أنا ال trading في الأول كنت سامعو، ولكن كان عندي عليه صورة خاطئة. كنت في l'image ديالي هو واحد ال domaine ديال النصب. كان عندي trading equals النصب. انا عمرني ما كنت كاع حاط واحد حتى 1% ديال زعما راه vrai بنادم يقد يكون كيخرج منه فلوس، حتى عرفتك نتايا كتخرج منها فلوس. فاش عرفتك انت خرجتي منها فلوس، انا كنعرفك من شحال هادي وما غتكذبش عليا، du coup قلت راه كاينه الفرصة عليها، دخلت تعلمت. Trading فيه واحد السمعة خايبة بزاف، وانا كطرا ليا راك الشيء هذا، ما كنبيع لها cours، كاتبها عندي تما، ما كنبيع لها cours حتى حاجه. وديما الناس كيكتبوا commentaire بعض المرات ونصاب وكذا، مع العلم انا ما عمري بعت شي cours، عمري بعت شي واحد شي formation، عمري درت sinon، حيت المشكل ماشي فيهم هاد الناس اللي قالوا يعني نصاب عادي، ولكن الصورة ديال هاد ال domaine تخسر بزاف، ما كاينش مشكل. ايوا اخي كيفاوي، من بعد ما قلبتي وكيفاش جاتك اولا تمشي لل trading، ومع العلم انك شتي فيه بزاف النصب وفي الاول ماشي جاك بحال الشينويه؟ انا من ديما كنت باغي زعما شي source d'argent من غير الخدمة ديالي، وحبذا لو تكون من الاونلاين. و سميتو دابا واخا كان في الاول الشينويه ما كنفهم والو، انا ما عنديش مشكل نتعلم domaine من ال zéro، donc ما كيتطلبش un effort physique، كيطلب un effort mental، ما عنديش فيه اشكال. Du coup اللي كان في الاول صعيب هو التكنيك، ولكن انا كنظن ان التكنيك اي واحد راه صراحة راه دغيا كتعلمو، ماشي شي حاجة اللي صعيبه. اللي مهم بزاف هو فين ت investir فلوسك، هذوك prop firms مع من غتخدم، واش تحطهم في broker ولا لا. هذا هو اللي كان في الاول صعيب. وصراحة فاش كنت كنوحل كنت كنجي كنسولك، هادشي نفعتيني فيه. ديال ال brokers و prop firms، الناس كيضيعوا فيهم بزاف الوقت الصراحه، بزاف. وهذا صراحة كنشوف واحد l'avantage الحمد لله كان عندي وعطيتيه ليا نتايا، هو انه اختصرتي عليا واحد الطريق اللي كنت غنخسر فيها فلوس، كنت غنخسرها بالتجربه. و du coup انا مشيت غير بحال تعلمت غير التكنيك ونقصت واحد step اللي كان تقريبا الاغلبية كيطيحوا فيها. مشات لي فلوس صراحه، راه كنت كنعاود لك، مشات لي فلوس بزاف انا في ال prop firms. شحال من شركة نصبات عليا، شحال شركة نقولوا ماشي نصبات عليا، ما كنتش عارف ومشات لي الفلوس. كنشري 200 دولار، 250 دولار، 300 دولار، كندوز ال test ما كيعطيوهليش. كاين بعض المرات كيوقع شي plan في ال funding ولا شي حاجه، ولكن في كنعرف بانه ال rules ما قريتهمش، المهم القوالب ديالهم ما كنتش عارفهم. Voilà، هذاك الشيء، كاين القوالب ديال prop firms، كل وحده وال rules ديالها. هادشي كله هذا هو الاساسي في الصراحه، مهم، ماشي هذا هو الاساس، هو الاساس. دابا ماشي هادشي انك ال plan اللي كنحاول نوصل الناس هو انه كاين شي حوايج اللي كثر واهم من استراتيجي، ولكن الناس ما كيبغيو ديما يعرفوا بان كيسحب لهم بان استراتيجية تبدل لك الحياه. ما كاينش مشكل، حنا كنبارطاجيو كلشي، واللي بغى يدير شي حاجة يديرها. OK اخي الفيفاوي، من شحال الوقت انت كتعلم trading، l'analyse شحال الوقت شد لك تقريبا؟ l'analyse. l'analyse. الا كان واش انا كنشوف داك القلعة ياك؟ داكشي اللي كاين ما بدلها هي ال chart، بقى نشوف هي ال chart حسن. واخا نديرو ال chart. نشوف هي ال chart. باش نجاوبك على l'analyse، واخا. ياسر على ما تشارجا l'analyse. تبقات لي سواء ندير واحد اللعبة. ها هو الذهب صحيبك. ال news. ما سميتو FOMC. قلت لك l'analyse تقريبا باش تعلمت الاساسيات وباش كيدوي كلشي وهذا، خدات ليا واحد شنو 2 سيمانات، 3 سيمانات بحال هكاك، بديت كنفهم انا حيت كيجيني، حيت انا بالنسبه لي مثلا انا هذا راي شخصي، انا هاد التكنيك كيجيني غير بحال لغه، تعلم كيفاش كتعلم كيفاش تقرا ال marché. بحال مثلا غنمشي نتعلم الشينويه، غيولي واحد كيكتب لي بالشينويه غنفهمو. نفس الحاجه انا بانت ليا في التكنيك. التكنيك تا هو كاع دوك les concepts ديال ال ICT، انا كيجيني غير لغة كتخلينا اننا نقدروا نفهموا ال marché كيفاش كيدوي وكيفاش مثلا عاداش كيكونوا des signes، هذوك des signes كيكونوا عندهم علاقة مثلا ب une stratégie ديالك ولا شي حاجه. هادي انت كتقرا ال marché. voilà. القراية اللي في المدرسه، مورا انت كديسيدي شنو دير. exactement. دابا انت كتعلم تقرا، عاد باش من بعد كتجي l'étape ديال l'analyse، هذيك هي اللي صعيبه، هذيك هي اللي كدير الفرق. هذه هي وجهه النظر ديالي يعني في التكنيك. فهمت الفكرة اللي بغيتي توصل، فهمت. donc داك 2 سيمانات تعلمتي l'analyse، فين تعلمتي؟ صراحة تعلمتها في ال reels في الاول، على ال reels. حولت ال content ديالي ديال انستا، بقيت كنعطيها غير ال reels ديال trading، نصبح ليل ونهار كنتفرج في ال reels. في الاول ما كنتش كنفهم fair value gap، ما كنتش كنفهم حتى حاجه. 2 سيمانات وانت كتفرجي في الريلات؟ صراحة 2 سيمانات دوزتها كلها غير trading، ما ك... ما ك... غير ريلات، ولا لقيت الا مليت من ال reels كنمشي لليوتيوب، كنكتب مثلا، كنشوف شي واحد TGR PG Trade، شي واحد كنشوفو كنحاول نفهم بعدا اش كيقول، حيت انا ما كنتش كنفهم حتى اش كيقول، وبقيت كنفورسي راسي كنفورسي حتى لقيت راسي صافي داخل وسط المعمعة كنفهم وشحال من حاجه. فهم les bases شويه. Les bases، هذا هو ال plan اللي كنت درت داك النهار، كنقول للناس هو انه في حاولوا تفهموا les bases، عاد سيروا تعلموا trading مع عند شي واحد في شي cours ولا شي حاجه، باش au moins لا دوا تفهموا اش كيقول، ماشي تزيد تحماق انت اصلا ما فاهم والو. Plan donc دابا 2 سيمانات انت كتفرج في الريلات، مورا هاد السيل هذا شحال انفيستيتي د الفلوس؟ صراحة من بعد شريت اول compte، خديت ارخص ما كاين في ال marché، ولكن عاوتاني خديت شي حاجة اللي فيها. داكشي علاش قلت فاش سولتك نتايا، قلت لك شنو ناخذ، قلت لي نمشي ل Funding Pips. خديت compte 5 K، compte 5 K تقريبا خدمت به عادي بحال شي compte démo. هو الفرق درت واحد سميتو ال risk plan، شحال غنريسكي par trade، شحال غنريسكي في النهار، امتى نحبس، امتى ما نحبسش، واش نتريدي في ال news ولا ما نتريديش، فهمتي؟ درت واحد ال rules خاصين بيا. واللي حاجة اللي كتجيني vraiment مهمة وكيستغناو عليها الناس هي انهم كياخذوا ال trading بعض المرات على اساس شي hobby، alors que لا، هو خصنا نشوفوه بحال شي خدمه، بحال عندك شي boss خاصك تليفري ليه شي حاجة في الوقت. Donc فاش كتولي discipliné راه حتى هي غتعطيك. هذا هو الراي ديالي. هذا plan مهم. قلتي انه الناس كيشوفوه بحال ال hobby، كيدخل كيبغي اجي نشوف شي trade، نحل شي trade، ولكن ما عمرو يمشي مع هذا الشيء. خصو ياخذ بحال خدمة vraiment، خصو ياخذ واحد ال personnalité، professionnalité طالعه بزاف، طالعه بزاف باش داك الشيء يمشي معاه. السؤال المهم، منين جبتي ديك الفلوس؟ وشحال مازال ما كنتي بعدا شحال انفيستيتي؟ في الاول انفيستيت 30 دولار، 30 دولار ديال لا، في total شحال في total؟ لحد الان دابا في كل شيء. في كلشي لحد الان. في كلشي غنكون investi واحد $400، 450 maximum. من جيبك؟ من جيبي. $400 من جيبي. المهم اخوتي، انا هادشي كامل عارفوا، هاد الاسئلة الاجوبة كلشي عارفين، كنسولو زعما الناس اللي ما عارفينش. OK، منين جبتي هاد الفلوس؟ هاد $400 انت ماشي بدقة وحده خسرتي؟ لا لا لا، انا داير plan، انا صراحة داير واحد ال plan، هو انه انا عندي salaire الحمد لله. سمعوا، هذا هو المهم، هادشي اللي تسمعوا دابا هو المهم، هادشي اللي كنهضر فيه ديما، ها ال plan المهم اللي كيخلي الواحد، ماشي نقولوا هذا هو 100%، ولكن كيعاون بزاف. ها هو ال plan يقول سير. انا عندي واحد ال salaire الحمد لله، ومنه كناخذ تقريبا ما بين 10 و 5%. يعني الناس انا عارف هذيك كنت سمعتها شحال هذه قبل ما نبدا trading، كيقول لك حاول investir ما بين 10 و 5% من ال salaire ديالك، اعتبرها بحال ماشي ديالك. انا ما خديتش حتى 10% كاملة حيتاش كنت باقي يلاه كنتعلم في الاول، ودابا كندير واحد ما بين 50 حتى $100 في الشهر كناخذها من ال salaire ديالي، كنعتبرها ما وصلتنيش، بحال شي charge خارجه نيشان، وكناخذها في شي compte. غير هو الفرق فين كاين، الا مشى لي داك ال compte ما كنعاودش ناخذ شي حاجة حتى كتعاود توصلني الخلصه، منها كنعاود نقطع. discipline. لا داك الشيء sinon كنولي في القمر، كتولي كريدي كذا هذا. وهذه هي الحاجة الوحيدة اللي كتبان لي صراحة مزيانه، زعما vraiment مهمة بزاف، هي انك تخرج واحد ال part وتحترمها، ماشي تطمع في كثر. من اهم الحوايج اخوتي اللي كنحاول ديما ندوي فيهم هو انه الناس كاين اللي بصح كيدير trading كيربح غير ب $100، كاين اللي ب $50، كاين اللي كيربح vraiment كيسلف وكيربح، كاين واحد النسبة قليله، ولكن على حسب المعرفة ديالي والله الا من اكثر الناس اللي كيمشي معاهم هاد ال domaine هما الناس اللي كيكونوا financially مرتاحين، كيكونوا مرتاحين من ناحية الفلوس، ماشي لابد خصو يتسلف من عند مو ولا يبيع شي حاجة باش يشري، حيت فاش كتبقى تبيع ولا تمشي تسلف ولا كذا، داك ال trade كتولي بحال عندك حياة او موت، كتحل trade ولا compte كتشريه كيولي عندك حياة او موت، داك ال compte لابد خصو يربح. وهنا الناس فين كيطيحوا بزاف في المشاكل، انه كيشري compte وما كيقدش، كيبغي يحرك stop loss ويحرك take profit ويطمع ويرون باباها ويبغي يرد الفلوس ديك الساعة في نفس الليلة، وتا كيصدق ماشي له رزقو ماشي له ال compte وماشي له راس المال. يعني انا كنقول الناس اللي مرتاحين من ناحية الفلوس، ماشي مرتاح زعما تكون ملياردير، ولكن au moins خلصه شهرية 3000 4000 درهم كتخرج منها واحد 300 درهم 360 درهم في الشهر، وكتحاول تقاتل مع الزمن وصافي، هادشي اللي كاين. OK، دابا قلنا اخي فيفاوي investiت $400، ديك $400 كان تقريبا كل شهر كتخسر واحد 50 حتى $100 في les comptes، ياك؟ داكشي. OK، من بعد جوج سيمانات ديال التعلام الريلات، مورا شوية يوتيوب وانت غادي شوية بشوية، فوقاش تقريبا شحال الوقت باش شد لك validيتي اول compte ديالك، ولا اول compte ديالك واش حرقتي ولا validيتي بعدا؟ هذا هو السؤال المهم. زعما واش فاش دوزتو funded ولا ندوز غير ال phase الاولى مثلا؟ هي évaluation ندوزو. صراحة اول compte ال phase الاولى دوزتها ما حرقتهاش، ولكن حرقت ال phase الثانية. علاش؟ بسبب ال emotions. كنت وقت واحد النهار انا كنت كندير ديك الساعة كن trader ال forex في ال GBP وخديت واحد ال loss، ديك ال loss ما بحال خديتها personnel، du coup عاود طلعت ال size و tradeيت صافي، حتى كيبان ليا compte مشى، نسيت بلي كاينه ال rule ديال 5% في النهار غيمشي لك ال compte. صافي مشى ليا ال compte، ومن تما حطيتها rule، صافي خديت خسارة نتقبلها. حتى الا كنت بالي الا كنت غن trader ن trader الا بان ليا شي setup، و vraiment rare فين كنديرها، ودرتها ماشي ما درتهاش، بعض المرات صدقات ليا وبعض المرات ما صدقاتش، mais قليل فين كتجيني، غالبا ما كن trader trade واحد في النهار وكنسالي. دابا انت يلاه بديتي trading شحال هادي؟ 15 7 شهور، والحمد لله تبارك الله عليك، 7 شهور راك profitable. واحد الحاجة اللي عاوتاني الناس ما ياخذوش عاوتاني كمعيار صراحة، يمكن تكون profitable 7 شهور، ولكن الدري تبارك الله عليه كاين واحد العوامل اللي لعبوا كما قال لكم في الاول، انه عطيتو بزاف ديال les prop firms مزيانين باش ما يضيعش وقته شنو يدير، عاوتاني كاين الخلصة، وكاين حتى هو راه خدم. حنا ندخلوا في داكشي هو شنو دار الكفاح، عاد ندخلوا في الكفاح وندخلوا في بزاف الحوايج الصراحة اللي مهمين. OK، قلتي اول compte حرقتيه la phase الثانية وخديتي داكشي personnel. OK، واحد السؤال قبل ما نهضروا شوية على الاستراتيجي، شحال كتجيك بالنسبة ديالك نتايا في هاد 7 شهور اللي tradeيتي، شحال كتجيك الاهمية ديال الاستراتيجي؟ في ال trading باش تكون profitable؟ بصراحة كتجيني واحد 20 حتى 25%. اللي كيجيني مهم بزاف هو كيفاش تماناجي ماشي ال emotions، ولكن تماناجي سميتو ال risque ديالك. تحاول يكون عندك واحد ال plan ديال شحال غتريسكي في النهار maximum الا كنتي intraday ولا كنتي swing. المهم كتحط واحد ال risque على حساب الشخصية ديالك، على حساب شنو كيناسبك نتايا. نهارك، على حسب نهارك. خدمتك. وعاد باش كاين تعلمتي. نعم. سالي. عاد باش كاين واحد النقطة اخرى مهمة كتجيني، هي كيفاش تماناجي trade. بزاف كنشوف بزاف الناس كيقول لك نماناجيو trade على حساب ال candles كيف كيموفي، ولا تضرب ليا واحد ال wick، ولا المهم على حسب كل واحد واش كيقول. انا لا، انا كنماناجي على حساب اش كنشوف في عيني في الفلوس. تقدر تجيك بزاف غتجيهم ما يمكنش ما مزياناش، ولكن انا كنقول كنحاول ماناجي الفلوس. مثلا كنضمن 1 to 1، زعما كتوصل 1 to 1 كنضمن واحد ال level موراها وكنبقى غادي بحال هكا، سوا كضرب ليا ال TP من بعد، سوا كترجع ليا لداك ال niveau اللي سيكوريزيت. المهم كنحاول نسيكوريزي au max، كنشوف فلوس عندي ديالي ال equity طالعه، صافي كنحاول نضمن ديك الفلوس. انا كتجيني ماناجي trade حتى هي مهمة بزاف. انت شوف، ال plan الغريب في ال trading هو انه ما كاينش واحد ال rule المعادلة ولا واحد كل perfect. voilà، داكشي هو الغريب في ال trading، وهذا هو الصعيب صراحه، حيت نقد انا نجي عندك نقول لك اهم حاجة هو شي حاجة، واحد استراتيجي، كاين اللي يقول لك 50%، كاين اللي يقول لك كذا، كاين اللي يقول لك لا انا risk management، كل واحد شي يقول. كاين اللي كيقول لك خصك ال broker، كاين اللي كيقول لك خصك prop firm. صراحة ما domaine كبير بزاف، وكل واحد شنو مسلكو، وماشي شي واحد اللي قال لك انا مسلكاني انت غتسلكك، وماشي شي واحد اللي قال لك هذه ما خدمتليش ما تخدملكش. هذه واحد الحاجة مهمة بزاف. OK، كنتي انت ال management ال risque، وانت دابا انت شحال تعلمتي من استراتيجي من نهار بديتي؟ بزاف، اوه بزاف. شحال نقول لك، شي 10. 10 استراتيجي. ولكن فاش كنقول لك استراتيجي راه كنباكتيستيها كاملة، عاد باش كنعتبرها استراتيجي تعلمتها، ماشي زعما كن انت 10 les stratégies باكتيستيهم لمدة نقولوا عام. لا، ال minimum كنباكتيستي 3 سنين. 3 سنين، OK. دابا انت 10 les stratégies باكتيستيهم 3 سنين، شحال كتشد لك في كل استراتيجي وحده باكتيستيها؟ زعما شحال ديال الوقت باش نباكتيستي؟ شحال ديال الوقت وانت على حساب الاستراتيجي كيفاش دايرة وعلى حساب الوقت اللي عندي. بحال واحد الوقيته كنت congé، بقيت كنباكتيستي واحد استراتيجي خدات ليا واحد سيمانه ولا 10 ايام بحال هكاك كملتها. ولكن راه كنقول لك راه vraiment كنبقى غير نهار كامل عيني غير في ال chart، كندخل كنبقى ال chart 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 وكنباكتيستي. الساعة déjà واحد compte évaluation ولا عمرك خديتي compte ديك الساعة؟ لا، انا اصلا backtest ما بديتو تا سميتو تا خديت ال compte و خديتي ال compte عاد backtesting. داكشي. هادي نتوما قلبوها شوية. وهذا صراحة انا دخلت شوية متسرع، هادي نعترف بها، ما كانش خصني ندخل هكاك، ولكن الحمد لله حطيت واحد ال plan ديال ال risque في الاول، هو اللي خلاني نقدر نهولدي مزيان. اصلا انت ما خسرتيش يمكن بزاف، ما خسرت $400 في 7 شهور، ما خسرتيش. لا داك. OK، شحال تكون كاع باكتيستي من ساعة في حياتك لحد الان؟ شحال من في حياتي؟ بزاف بزاف. شحال الكمية جلست حدا ال PC وانت كتباكتيستي؟ حيت شحال من هادي بزاف ما كيقدروش يديروها. نعطيك غير فكرة اخي عدنان، اليوم دوزت نهار تقريبا نهار كامل كنباكتيستي واحد استراتيجي هي عجباني ديال PG Trades. باش تعرف باللي زعما هي واحد 7 سوايع، المهم تقريبا 7 سوايع. شنو نقول لك، total نقدر نكون وصلت ل1000، نقدر نكون وصلت ل1000 ساعة، ما عرفتش. 1000 ساعة؟ نقدر نكون وصلت لها. 1000 ساعة، 11 شهر هو كي backtesti. شحال جات بعدا 1000 ساعة؟ مني انا. calculatrice. ليه؟ 1000 524، 41 يوم، واحد شهر والزيادة ديال ال backtest. ال backtesting، تبارك الله تبارك الله. OK، دابا انت backtesting تبارك الله 10 ديال الاستراتيجي، جربتي بزاف، كل استراتيجي كدوز فيها 3 سنين. ومع ذلك كتقول بان استراتيجي كتشد لك 20%. شو شحال انت كت backtester؟ استراتيجي 10 20%. واحد الحاجة اخرى كنديرها في ال backtest، ما كن backtester ش غير استراتيجي بحد ذاتها، كن backtester حتى ال risque ديال زعما ال management ديال ال trade. ماشي كنجي وكنبقى ن skipper ال candles بالزربه ديال 5 دقائق، مثلا كندير لهم يلا سير skipper fois 16، كيمشيو طايرين. fast TP ولا SL؟ اه لا، ما كنديرش هكاك. انا كندير مثلا كندير ليها مثلا كتمشي بالثانيه، ولكن المهم بحال كتزيد بواحد 15 ثانية على حسب ال candle. الا كانت ديال الدقيقة كنبقى نزيد بالثواني، فهمت؟ كنبغي نعيش trade، كنبغي نعرف امتى خاصني نخرج ولا ما نخرجش. ما كن backtester ش غير بحد ذاتها، كنبغي نشوف حتى انا في ال emotions ديالي، حيت تخرج ولا ما تخرجش. voilà. كتعيش اللحظه، ماشي تبقى ت backtester. اه، داك الشيء. backtester كيقول لي استراتيجي عندي 40، 45%، 50% win rate، profitable في ال démo ولا في ال backtesting profitable، كيدخل. حيتاش sinon كون ما كنتش غندير هكا، انا ما غنوضش investir سوايع ديالي. انا كنت غنشد شي AI وغنقول ليه كتب لي ب code Python، غنشرح ليه مزيان، غنعطيه prompt ديال استراتيجي ديالي، ونوض نكتب سكريبت، وبداك السكريبت غنقول ليه backtester ليا حتى 10 سنين وغيخرج ليا ال data كاملين. ولكن عاوتاني كاين facteur ديالنا حنايا ديال l'humain كيلعب دور كبير. وهذا هو، انا كنظن باللي backtest ما خصكش تشوفوه غير analyse pure، خاصك حتى تعيشو حتى هو. فهمتك اخي الفسر. دابا شنو استراتيجي باش تخدم دابا، main strategy ديالك؟ حاليا كنخدم باستراتيجي كنحطها TGR، ولكن بدلت فيها غير شي حوايج، مثلا entry و stop loss. هي اللي كاين واحد checklist كنديرها. عندي كان عندي الاولى. ورينا اخويا كلشي، ورينا كلشي. ورينا كلشي دابا، ورينا هادشي. هو السيد مقاد امور TGR جوج، سير. انا ديما هاد استراتيجي شنو كدير؟ ديما كت trader ال reversal ديال open ديال نيويورك. En gros بحال كنامن باللي هذاك الدخلة ال open ديال نيويورك كنعتبرها غير manipulation، وكنتسنى ال distribution بحال هذيك PO 3، كتسنى كتكون manipulation، تاع كيكون كي ranger، كي manipuler، كي distribuer. انا كنتسنى غير manipulation تسالي وكندخل في ال reversal. عندي الشرط الاول هو session highs ولا ال lows يت sweep او، مثلا لندن ولا اسيا ولا ال daily. Une fois كيت sweep او، صافي، هذه condition الاولى. ال condition الاولى. الثانية غنتسنى ال confirmation ديال ال reverse، مثلا SMT مع ناسداك ولا شي inversion fair value gap ولا market structure shift، مثلا كنا هابطين غنوليو طالعين ولا العكس، وضروري تكون في 5 دقائق. هادي كنديرها mais vraiment غير تقريبا ما كنخدمش بها. هادي كنحطها هوايا mais ما عمرني ما خدمت بها باش نكون صراحه. الاولى خدمات before market open، wait for 5 minutes liquidity. اه، هذه الا كانت liquidity sweep، الا ت sweep ات زعما قبل ال open، mais صراحة ما كناخذش بها، غير كتبها. موراهاش كنتسنى شي fair value gap في الاتجاه ديالي ولا ال equilibrium. هذا هو هذاك ال principe ديال premium discount، كتسنى ترجع النص. النص الوسطانيه. Voilà. ومن بعد une fois كتجيني هاد ال confirmation، كنتسنى. دابا المشكلة هو انه كاين ناس دابا كيتفرجوا يقدروا يكونوا ما فاهمينش هادشي. المهم اخوتي، واحد الحاجة صغيره، الدري ما يمكنناش نهضروا ب les détails بحال واحد عمرو فهم، ما يمكنناش، غادي يولي الفيديو فيه 4 السوايع. اه، داكشي علاش كنقول لك في الاول les bases هو تعلم كيفاش كيدوي ال marché. Fair value gap، الا كنت انت ما مشيتيش فهمتي شنو هي في ال ICT fair value gap ولا equilibrium ولا market structure shift، المهم هاد الكلمات، ولا هي ال sweep، نقولوا حنا هي ال sweep ولا session high، راه ما غاديش تفهم حتى اش كنقولوا. Donc الواحد وهاد الشيء هذا اللي هاد الكلمات، هاد اللغة كامله. ما تحتاجوش تخلصوا شي واحد ولا شي حاجه. هادشي راه ساهل. راه كاين بالفرونسي، كاين بالعربيه، كاين ب l'anglais، اللي بغيتي. الريلات كيشرحوهم، ما فهمتيش ال reel. دابا انا هادشي كله تعلمته انا بال reels، انا هادشي انا كله بال reels. 20 reel، 30 reel يشرح لك fair value gap. ما غاديش تفهمو في الاول حيت الاخر يقد يكون ما شرحوش مزيان، ولكن الثاني غيشرحو مزيان، الثالث غيشرحو مزيان. ChatGPT، Shorts. انا كنت كنقولها ديما في واحد ال reel قلتها ديالي، قلت لهم اخوتي راه خصكم تحاولوا قبل ما تبداو تعلموا، تحاولوا انه شاد الا هضر معاكم تفهموا اش كيقول. راه normalement تشد عينك وتسمع دابا الدري كيقول لكم الاستراتيجي ديالو بالهضره، تفهموا ال concept شنو بغى يدير من الاحسن. OK، انا نكمل كما عندنا ما نديرو، بغينا ما بغيناش كما عندنا ما نديرو، سير كمل. ما علينا. قلت لك هنا كنتسنى ال confirmation ديال ال continuation، زعما باللي كي confirmer marché راه غادي في الاتجاه ديالي. كنتسناها في candle ديال 5 دقائق ولا 3 دقائق، ماشي ضروري 5 دقائق. Une fois كتجيني كنهبط ل 1 minute time frame. ديك الساعة هي اللي كتكون préparée باش تحارب، صافي غتدخل في ال trade. سير. هنايا كندير الا كانت جاتني fair value gap كنتسنى soit ال inversion في الاتجاه ديالي، مثلا كانت هابطة غطلع كنتسنى inversion في الطلوع ولا ال break of structure، ولا كانت قاص لي equilibrium غنتسنى غير ال inversion. حيتاش علاش درت هاد only FVG؟ مثلا هو هذاك TGR كيقول لك لا، break of structure وبحال انا فاش backtestيت لقيت بلي ال data ديالي عطاتني بلي فاش كندخل بال break of structure كنخسر mostly، اما فاش كندخل بال inversion fair value gap كتكون مزيانه، كتكون غاده. لقيت بلي كنربح اكثر ما كنخسر هكا، و du coup خديتها. هادشي علاش كنقول لكم backtestيو، كتاخذوا ال data ديالكم، ومن غير انكم كتعيشوا مع ال trade وكلشي ماشي ضروري تاخذوا داكشي بالحرف اللي كيعطيكم. شوفوا نتوما اش بان لكم، analysيو. ربي عطانا كلنا عقل، كل واحد كيعرف شي حاجة احسن من الاخر. انت تقدر تبان لك شي حاجة اخرى احسن مني. قبل غادي كنت شفت واحد خونا شحال هادي قالها، هذا شي عام، قال لهم الشيخ خوتي راه ما فاش تطلع استراتيجية ماشي لابد تاخذها كما هي، راه عادي تبدل فيها، عادي تبدل فيها وتشوف انت شنو مسلكك. راه كيف ما واحد اخر عنده استراتيجية ديالو، انت تقدر دير وحده ديالك اللي مسلكاك وتقدر كاع تكون احسن منها. داكشي صافي. وهنا كندخل entry، كندير entry normalement market من غير الا هرب عليا سميتو ال price، كندير limit فين كنت غندخل وال SL كندير maximum 150 point. هنايا كناخد ال candle اللي قبل باش سدات، كناخد ال min ديالها مثلا هو ال SL ولا ال max ديالها هو ال SL، على حسب واش مشورتي ولا ملونغي، وصافي. وكندير TP 1 2، ال risque 1 2 شحال ما كان، ما كيهمنيش زعما واش غندخل ب 16 الميني ولا غير 5. ديما variable على حسب ال volatilité اللي كاينه ديك الساعه. ما غنتفيكساش مثلا بواحد ال size بالضبط، mais غالبا كتجيني ما بين 10 حتى ما بين 7 حتى 14 ماشي minis، micros ديال الناسداك. Voilà، هادي هي الاستراتيجي ديالي. كتجيني انا simple. Backtestيوها، شوفوا واش تعجبكم ما تعجبكمش، mais voilà. ورينا في ال chart وصافي. شي exemple. شي exemple في ال chart. واخ، بعدا المهم ندوي على هذا ولا بلاش؟ FX Replay، دوي. دوي دوي، خذ راحتك. Alors خوتي، انا باش كن backtester بهاد FX Replay. كيديروا 5 ايام free trial. دابا عندك مقاد ياك؟ مقاد. شنو؟ كي paiement. لا، محلول اصلا راه كنت كن سير. فهمت. هذا باش كيعجبني الدراري، فيه 5 ايام free trial و صافي، كيتخان فابور. انا اش كندير؟ كنبقى خدامه ب free trial، كيسالي ليا واحد كنعاود واحد جديد وكنبقى بحال هكا. مثلا دابا نيت كن tester في واحد استراتيجي، هاهي نوريو دابا ال résultats ديالها. هادي هي اللي درت الصباح backtesting 2025. Apply. باش كيعجبني هاد ال site عاوتاني، كيعطيك بزاف ديال les détails اللي مهمين. هنايا مثلا هاد ال RR moyen هو مثلا la moyenne ديال risk reward اللي كنخدم بها انا، اللي خدمت بها لحد الان، وهذا شحال ال maximum اللي درت. من بعد كيبقى يقترح عليكم احسن واحد، ولكن ما تاخذوش دابا هادشي كعيار، حيت باقي الا backtestيت شهر، وشهر ما كافيش باش تاخذوا enough data. بزاف. لا عرفتها، حيت دابا غير كنتيستي وصافي. كنتيستي هاد stratégie. ال compte شحال فيه الفلوس؟ هذاك كنت حطيت فيه، درت زعما compte ديال 50 مليون، ودابا طلعت 10 المليون د الربح. لحد الان vraiment كيبان زعما perfect، زعما راه واعر، عاجبني لحد الان. mais نشوفو بعض المرات راه كيكون غير شهر واحد اللي غير كيعطيك، ومن بعد كتبقى غير خاسر. خاسر، تكمل. كيعطيك les performances ديالك في السوايع. مثلا غتلاحظ مثلا ما نعرف بحال دابا هنايا عندي الخمسة كله خساره، مثلا واخا غير trade واحد. نتايا غت backtester بزاف، غتجي غتلقى مع الخمسه، فاش كتريدي مع الخمسة عندك بزاف الخسارات والربح قليل. اش غدير؟ غتلاحظ بلي ديك ال trade ديك الساعة ما مسلكاكش. بقلب عليه. صافي. وغتشوف اللي كيسلكك مع اللي ما كيسلككش. انت غتمشي ال data اللي جاية معاك. عاوتاني كيعطيك بليام، الايام اللي رابح فيها اكثر من اللي خاسر فيها. كاينين شي ايامات غيطلعوا لك بلي غير الحمر، هذاك ما تريديش. voilà، كيعطيك واحد ال data اللي زوينه. دابا هذا فاش تريديتو، تريديت مارش، وها هي ها هما ال results اللي عطاني. زوينة صراحه، خرجت ب صلحتي لنا. نعم، لا ماشي هادي، لا ماشي هادي. لا شرحتي لي TGR اللي قلتي. مالها؟ شحال كتجيك setup في النهار؟ شحال شنو؟ setup شحال مرة كتجيك في النهار؟ تقريبا كل نهار تقريبا. كاينين ايامات ما جاتنيش، mais تقريبا بعض المرات كتجي 3 ايام تابع ما كتجيش، فهمتي؟ ما هذا هو ال trading، ما كتعرفش واش غتجيك ديما ولا لا. وبعض المرات علاش كنقول الا عاود جاك setup، بعض المرات كتلاحظ بلي انت غلطتي في الدخله، كتلاحظ بلي كان يصحابك كاينه fair value gap وما كانتش ولا شي لعبه بحال هكا. على بعض المرات كان الا تاكدت من خديت loss وتاكدت من ال setup دابا كاين clair، ديك الساعة كنعاود ندخل. ماشي كندخل بال emotion، كندخل حيت عاود جاني setup. ولا لاحظتي هنايا، شوف اغلبية عندي جوج les trades، trade واحد، trade واحد، trade واحد، trade واحد، فهمتي؟ علاش كيجيك من setup واش مرة في النهار هذا، حيت داكشي قليل، فهمتك. voilà. دخلنا دابا باش ما نطولوش الفيديو، دخلنا في ال setup ديالنا، ندير وحده جديدة باش نخلي هذيك بوحدها. هنايا كتجي كتحط ال balance اللي بغيتي على حسب ال compte اللي انت موالف كتريدي به. تقدر تحط حتى مليار، mais يكون logique باش داكشي اللي كتشوف réel، ما تبقاش تحمس بزاف. هنا نديرو MNQ و MES. هنا كتختار شي date، نديرو مثلا 2024 شهر 5 13 حتى اليوم. كتجي كدير créer session، كيحل ال session. دابا انت ما عارفش واش طلبت ال SL ولا TP، ياك صح؟ ما عارفش انا، ما عارف. ما كاين غير ال SLات. راه ممكن، راه شحال من مرة backtestيت وكاينه الخسارة وعادي، خصك تقبلها. هادشي باش صعيبة backtesting، كتكون كت backtester شي حاجة ما عارفاش واش تخدم ولا لا. يلا شوف شرح à zéro هنايا. voilà، اول حاجة كندير كنقلب على l'indicateur ديال les sessions. les sessions انا كيجوني مهمين بزاف، حيت عليهم كيتبازا بالنسبة ليا شحال من trade. معلوم، ال session راه مهمة. liquidité، liquidité. voilà، liquidité. كنجي هنا. دابا راه حل جوج chartات. باش غندير على اليسار الناسداك وعلى اليمين غندير ال ES. voilà، alors هنا غندير ال go to، كنمشي ال open ديال نيويورك، ما كنتريديش انا قبل نيويورك، وال maximum حد 12. ديال نيويورك، يعني من 9:30 12 في توقيت نيويورك. هنايا كدير هاد go to، كتصيفطك نيشان ال open. مثلا هنا كنشوفو واحد ال data، هنا باينة شي news كانت هي اللي خلات هاد ال wick كبيره. ما علينا، انا اش كندير؟ كنجي قلنا كنرسم ال session highs وال lows، وتا ال data راه داخله في هادشي. كنجي هنا نرسم هادي ونسميها مثلا data low، صافي، كنحطها هنا. ندير لندن، راه déjà كاين لندن high. ها. هنا عندي previous daily high، voilà. كنعاود نرسم نفس الحاجة الجهة الأخرى. هنايا déjà كتبان لي واحد ال SMT، هنا مع data high. دابا نتا هادشي كديرو على اساس نحسبو ال trading هاد النهار. هكا كندير. هكا كنجي قبل ما يحل ال session كنوجد اللي سميتو ال setup ديالي، باش من بعد كتجيني ساهله analyser. هادي المهم هي ديال تحت data low. هادي ماشي daily نيويورك، او هنا daily. هنا اول حاجة بانت ليا واحد ال SMT ما بين نيويورك ولندن. ها هي. من فوقاش دابا خصكم بهاد الاستراتيجية؟ هادي صراحة دابا شهر وزيادة. انا تنسالي نوريك ال results بها، عندي dashboard بها. ورينا ان شاء الله الارباح ياك الفيفا. راه ما عنديش مشكل انا، صافي. هاي واحد ال SMT نحطو هنا نيويورك high، صافي. une fois كندير هادشي كنزيد نقلبها واش كاين شي fair value gap قريبه. الا كانوا بعاد صافي كنميك، كنهبط نشوف 15 minutes تاهما. okay. كنتي في ال daily 4 hours قبل ياك ولا في ال daily؟ كنت في ال 1 hour. 1 hour، ها سير. 1 hour صافي، حيت دابا 4 hours ما ديالاش. نعم، لا دو غير مستفهم باش كنقدر لا PDF ديال TGR. مالو؟ هادي الا ما هادي هو اللي كان حاطها، زعما الا كانت شي wick كبيرة ديال شي ساعة ولا 4 السوايع حتى هي ترسم. انا ما كناخذهاش الصراحة، انا هذا ال PDF باقي عندي قديم. كنت كتبت غير داكشي اللي كان قالو في ال aura، كنت كتبته وبديت كن backtester به وصافي. دابا انا عارف شي حوايج ما كنعتبرهمش بحال هادي وهادي، فهمتي؟ خاصني غير نعاود نقادهم. donc قلنا اول حاجة غنديرو نتسناو ال session highs lows اللي رسمنا يتسويباو. كنجي ل 5 minutes وغير كنتسنى، ما كندير والو، كنتسنى. donc دابا نتايا ما عندكش واحد ما كتقولش من الاول انا كنقلب على ال buy setup، كتقلب على لا ال bias لا صراحة، ولكن المهم بهاد الاستراتيجي لا، بهاد الاستراتيجي لا صراحة، بهاد الاستراتيجي لا. تمشي عكس ال marché فاش كتسوي. ما عنديش مشكل في هاد الاستراتيجي صراحة، كانت كيجيوني les confirmations كندخل، ما كاينش. انا الصراحة عاوتاني كنحاول ديما نمشي في الاتجاه ديال متفق معاك. ودابا حتى ديك الاستراتيجي اللي وريتك دابا قبيلة les stats ديالها خياليين، راه كنعتمد فيها على ال bias، يعني راه ماشي غير هاد الاستراتيجي اللي جربت ديال TGR ما كنتش كناخذ بعين الاعتبار ال bias. هادي ال reversal بحال قلتي، هو only reversal صافي، خدام غير بال reverse بحال supply and demand هذاك الشيء. بحال supply and demand. سيري الله سير كمل. ندير قبل ال open باش نعرفها واش تسويط ولا. okay دابا كنتسنى session highs وال lows يتسويباو، بحال دابا هنا تسويبات صافي، هادي كاينه. دابا غنتسنى في 5 minutes سوا market structure shift، inversion ولا SMT. SMT مع مثلا daily high في هاد le cas، غنتسنى مثلا واحد فيهم يتخاد الا كان. كنجي كنتسنى هنا تكريات ليا fair value gap الا تانفرجات. ها هي تانفرجات صافي. ها هي عندي هادي دازت. غندوز ثلاثة، خصني confirmation. Confirmation كنقلب على ال fair value gap soit في 5 دقائق soit في 3 دقائق. سير دابا سير. دابا نمشي ل3 دقائق، 3 دقائق. هاي عندي هنا fair value gap، هاهي نرسموها. نديرو هادي نبدلوها. OK، دابا غندوز الرابع. الرابعة كيقول لك نقلب على سميتو. المهم جاتني دابا fair value gap، فهمتي؟ ما جاتنيش ال equilibrium. لا wait، سمح لي، جاتني fair value gap. دابا غنتسنى soit inversion في دقيقة. Voilà، كنهبط ل 1 minute. Break of structure بالنسبة لي انايا هي فاش كتكريا résistance ولا support وكتجي كتبريك هنايا بال body ولا inversion. هاي دابا هنا تكريات بال body، غنجي غنشورتي. في ال SL قلت كناخد، المهم ما كاتبش هادشي مزيان. في ال SL كناخد ال max ما بين هاد الجوج اللي عندي، donc كناخد ال max هو هذا. فهمت، ال wick الكبيرة ديال داك الجوج. ال wick الكبير ديال داك الجوج، وكنفوتها غير بشويه. وفاش كسبت 150 points راه كنت غلط، ما كندويش على ديك 16 ونص اللي كتبان، هذوك هما ال points. انا دويت على هذيك اللي حدا ال pourcentage اللي هنا 66 كتبان، هذيك هي 150. ما كنتش عارف ال points ديك الساعه، كنت باقي جديد على ال futures. يلا نشوفوا الاستراتيجية ديال دابا كندير واحد جوج، واحد جوج، كنحط ال order market هنا واقعين، safe، ال risk 1%. وهنا ماشي كنجي وكنبقى نسكيبي، كنجي كندير الثانية وكنديرها شوية accéléré، وهنا كندير واحد واحد باش نضمن half. Donc دابا انت فاش كيتقاس TP 1 كتمشي دير break even؟ ماشي break even، كنفوت break even. كتفوت break even، OK. سير. صافي، وكنبقى مخليها بحال هكا حتى soit stop loss ديك الساعة ولا اللي كان، ما عنديش مشكل. فهمتك، OK. هكا زوينة الصراحة، كتعيش معاها. هكا زوينة، كتعيش معاها احسن من داك التدوير. صافي، دابا هنا stop loss، صافي عادي. غنعاود ندوز نهار اخر وندير نفس الحاجة. هكا انا كن backtest. دابا هنا جاتني stop، كنجي كندير نيويورك new layout ونعاود نفس الخدمة. عاوتاني كتعاود، صافي. النهار كامل كيدوز. النهار كامل كندوز بحال هكا، شي بحال دابا هنا دغيا دغيا ساليت النهار وكنبقى خدام بحال هكا بزاف، كنبقى خدام خدام خدام، كنجمع ال data. ولكن كاين واحد ال point اللي مهم، فاش كنعيا كنحبس. ما كنبغيش ناخد trades وانا ما كنفكرش مزيان، حيت فاش كنعيا ما كنبقاش نفكر مزيان. هادي كل واحد وكيفاش كيشوفها. عادي عادي عادي. Voilà، هذا ما كان، هادي هي الاستراتيجي ديالي. دابا راه بانت لكم stop وهاي. دخلنا بشحال ال investissement، الارباح والبلانات. Voilà، قبل غنوريهم غير باللي زعما راه ماشي هذا ال dashboard ديالي ديال Trade Sensor. ها هي استراتيجي راه قدامكم. جورنالين في Trade Sensor، هذا ال future. ال futures. دابا دزت ال futures، مبقيتش كنخدم بزاف صراحة ب بعدا اول سؤال خاي الفيفاوي، شحال طولتي في ال CFDs؟ شحال؟ وراه طولت payout اللي خرج من سميتو، تنقولك من بعد، راه عندي كلشي مكتوب صراحه. صافي، ال prop firms في CFDs. انا صراحة دابا مرتاح في futures بزاف، حيتاش كان هاد l'outil هو اللي خلاني صراحة ندوز ال futures. كتكوبي تريدي على خاطرك وما كاينش داك stress ديال دخلتي هنا سويتشي ال account، عاود دخل هنايا، لا ال price غيمشي عليك شي حاجه. كتدخل مرة واحده، بالك هاني، عندك setup واحد وكتعاود. هنايا اللي بغيت نشاري معاكم، هذا هو ال dashboard ديالي. انا بديت في ال futures في الشهر اللي فات، هو فين بديت، والحمد لله غادي فيه مزيان. غير هو كنزباليها في شي حوايج، شي واخا هاد l'expérience كاملة كنزباليها. بعض المرات ما كي emotions كيغلبوا عليا، بحال هاد النهار هذا اللي خسرت فيه 1K، وهاد نهار الاثنين، هاد نهار الاثنين بالضبط حتى هو زباليتها، ضربت stop وبحال ما رضيت وكنت معصب. ما كيكونش بعض المرات غير كيكونوا عوامل اخرين خارجية على ال plan ديالك، voilà كتكون معصب من شي حاجة كتجي كتخرج لك trading. طرات كتطرى لي اليوم هاد اللعيبه، كتكون معصب من حاجة اخرى كتبغي تريدي باش داكشي كتبغي تخرج فيه العصاب. كنفرح ساعة كتصدق مرون بها. وصافي وجات فيا هنايا. Mais généralement شي الاخر و بزاف غيشوفوا غيقولك لا ما كاينش discipline، ما TPS ما والو. كما قلت لكم انا ما كان بعض المرات كان ماشي بعض المرات، ديما فاش كنجري trades كان كيوصل 1 to 1 كنضمن ال half وكنخلي TP حتى جوج risk reward. بحال هنايا كنضامن 1 to 1، وهنايا كنضرب TP كنت مريسكي ب 400. المهم بقات بحال هكا. من بعد اللي غيبان لكم هو الاعداد بداو كيكبروا، حيتاش عاوتاني وليت كن copy trader ماشي غير compte واحد. ها راه عندي فين هي في connexion لا cockpit، ما دابا كن copy trader ثلاثة وخدام بهم، فهمتي؟ يعني علاه كيكبر حتى في الخسارة كتخسر وفي الربح راه تا هو كيكبر. من غير هادشي اللي بغيت نوريكم هو هاد l'outil. انا عاوتاني علاش عجبني، كيعطيك ال data ديالك بحال شكل FXReplay. واليوم اكتشفتها كيخليك دير ال journaling. مثلا هذا واحد ال trade كنت خديتو الصباح، كتجي كتحط capture d'écran ديالك، كتكتب عليها العنوان ديالها، كتجي هنا كتنوطي اللي بغيتي. كتنوطي كاع. كتنوطي اللي بغيتي. انا هنا اليوم جاوني جوج ديال les trades، هذا تريديتو في ايفال. فيفاوي خوتي، هادشي والله الا كيخلي الخدمة تكون professionnelle شوية. حاولوا تخليوه professionnel، قيدوا الامور ديالكم، قيدوا ال journaling ديالكم، قيدوا، ماشي تبقى غير تريدي زهر. انت كتريدي دوز غير سيمانه les trades ديالك ما عرفتش علاش خديتيهم، ما عرفتش. شوفوا كيفاش. انا صراحة ال plan ما كنت عارف، ال plan ما كنت عارف، عاد وراه لي بانك تما دير ال notes. صراحة هادشي زوين. المهم هادشي اللي خدام، هادشي اللي خدام اخوتي، هادشي اللي خدام. بحال دابا اليوم خديت جوج ديال les trades، هذا كنت خديتو الصباح في الايفا والعشيه خديتو باقي ما حطيتوش. المهم تنزيدو. انا هاد l'outil صراحة عجبني بزاف، كيدير لك ال dashboard، كيدير لك كلشي، كيجمع لك كلشي، وكيزيد كيدير لك سميتو كي copy trade. ال forex علاش ما كيعجبنيش دابا حاليا، ولكن واخا كليت منه طرفه الخبز، هو انه الفوركس كيصلح اكثر ماشي les indices بحال النازداك كيحتاج شي حاجة اللي فيها ال high كتخدم بال high time frame، 5 دقائق minimum. غتلقى الوقت فين تحط ال trade ديالك وتخليه كيراني على خاطرك. النازداك généralement قسمين ربع ساعة كتكون ساليتي، يعني غير كيمشي لك trade. ولا ما كنتيش داير copy trading صعيب ديرها manuellement كلا compte. خصك outil ديالها وشوف واش يقبلوها لك. المهم داكشي voilà وصافي. هذا اللي كاين بالنسبة لهاد ال trade sensor، راه معروف، راه كلشي كيخدم به، كاع اكبر traders كاينين اللي معروفين في يوتيوب. انت براسك راه انت معروف مالك. والله انا معروف. Voilà. دابا باش نجاوبك على شحال ربحت من الفوركس، انا هادشي شنو داير، داير واحد l'Excel حاط فيه مقاده professionnel. انا حاط واحد l'Excel راه قديتو غير ب AI، ماشي شي حاجة اللي واو. كنقول ليه شنو بغيت، شنو دير ليا، مشيت عند Claude طا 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 شنو خاصني وصافي دار ليا داكشي، وانا موديفيت فيه شي حوايج. خلاني نعرف كل prop firm شحال رابح معاها وشحال خاسر معاها، شحال انا مانفيستي في ال total من غير داكشي اللي كنحط من جيبي، حتى دوك ال payouts اللي دخلتهم وعاود انفيستيتهم تما كنحسبهم، تما خصني نكون رابح فيهم. وكيدير ليا حتى كيحسب ليا شحال ال retour sur investissement. وهذا خلاني نكون واعي بالفلوس اللي كنحط par rapport الفلوس اللي كنخرج. صراحة المهم انا مقاد هذا ماشي بهذه الطريقة هذه، ماشي هذا صراحه. انا مقادو غير عادي بيدي مصيد. Voilà، donc دابا هنايا عندي CFDs، حيت فاش داير هنا CFDs futures broker، broker راه حاطها. غير مهمين اللي فوق كاع سطر. فين؟ فوقاني. هذا. فوقاني هذاك شرحوا لنا كامل هذا. هذا اسيدي، دابا هنايا هادو هما الارباح الصافية اللي خرجت من ال prop firms دابا par rapport شحال 2200 investit وشحال خرجت. انا عندي 2200 دولار كلها ارباح، يعني انا profitable. درتي 3588 دولار payout من شركة التمويل. اه، درتها وخلصتهم 1370. خلصتي 1370. وهذا هو ال retour sur investissement. عليك من ال payout كتعاود ت investir. داكشي. دير دابا شي plan ديال ال payout ات، دير شي plan ديال الفلوس اللي ترجع من ال payout تخلصها ولا غير؟ كيفاش؟ واش داير شي plan بانه اي payout يجيك الربع ديالو يمشي لشي compte ولا ما دايرش هادشي؟ صراحة لا، ما دايرهاش، mais ناوي نديرها من بعد، ناوي من بعد ال payout الجايين نبقى نقسم دوك الفلوس، شي وحدين يرجعوا automatiquement ون investir بهم، ناخذ بهم شي compte، شي حاجه. هذا كيعني شحال ال rapport ما بين شحال investit مع شحال خرجت، يعني راه رديت فلوسي. وهذا شحال من compte عندي funded، وهذا شحال من compte مشى ليا تبريتشا. طاح لك. اه، هنايا عندي كل كندير بكل prop firm شحال investit فيها، شحال خرجت منها، وال rapport ما بين شحال investit وشحال خرجت كيعطيني تا هو retour sur investissement، وشحال من compte شاري من عندهم ولا شي حاجة بحال هكا. دابا شحال من compte عندك؟ اربعه funded active؟ دابا عندي 4 funded تقريبا. عندي 4 funded، هي هذيك 4 funded. هادي كتعطيني ال rapport ما بين ال CFDs وال futures. ال CFDs انا لحد الان investi فيها في ال total 463 دولار ومخرج منها لا، في كلشي، لا، كندوي في كلشي. كلشي. في كلشي، حيت الا جمعتي هادي وهادي راه تعطيك 1370. والله شرحنا ال plan كيفاش تما مكتوبة 1370 دولار ما investi، وكيفاش قلتي نجيب 450، شنو ال plan؟ واش سهله. نقول لك، فاش كنقول انا من جيبي مخرج 470، هذيك هي الراس مالي باش بديت. هذاك الراس المال من بعد كنت كنخرج des payouts، هادوك ال payouts اللي كنخرجهم كنحسبهم فلوسي ديك الساعه، فهمتي؟ تما كيدخلوا من فلوسي. فاش كنعاود investir، هادوك الفلوس اللي عاود investit هم حتى هما كنحسبهم. داكشي علاش كيولي عندي في ال total ديال l'investissement كبير، alors que انا راه حاطه واحد 400 دولار ولا 450. وفوقاش او شحال كان اول payout ديالك؟ شحال كان فيه؟ اول payout ديالي كان Funding Pips، compte 10 K، خرجت 2%، كانت 200 دولار، وصلتني منها 160 دولار كريبتو. دولار. اه. وفوقاش كانت؟ من بعد اول شهر او شهرين من بعد؟ كانت وصلتني في ديسمبر. هاهي عندي كلشي هنايا، payout، اول payout عندي ما بقاش هادشي عندي في شهر واحد، ها هو 12 في شهر واحد. 147 هذا دولار. وصلتني بالضبط 147 ونص من عند Funding Pips. دابا Funding Pips راك مخرج من les payouts؟ هاي فاش غنجيو هنايا وغنشوف Funding Pips، هاي خرجت من عند حطيت لهم 463 وخرجت من عندهم 1348، يعني رابح من عندهم نيت 885. فهمتك. Voilà. المهم شوف. عاد باش كاين شوف لوسيد وهذا كنخسر معاهم، يعني ماشي كلشي رابح، راه كاين الخسارة وكاين الربح. الربح، المهم totalement ربح. شنو هي اكبر payout دابا درتي؟ ورينا نشوفو. اكبر payout عندي هي Apex، 1016 دولار، يلا درتها مؤخرا. 15 دولار. دابا انت يا تبارك الله من فهاد 7 شهور، من واحد ما كيف انت شنو هي candle. ما كنتش كنفهم candle. يا candle ما عرفت شنو هي، وليتي profitable. الحمد لله، لحد الان profitable الحمد لله. ويلا العجلة بدات تدور دابا مزيان. يلا قلنا بسم يلاه الله. بحال قلت يلاه بديت. داكشي اللي كاين. وصراحة ما حسيتش بها، حيتاش كان عندي plan متبعو، فهمتي؟ ما. واحد الحاجة مهمه، ما كنتش حاط راسي limite ديال الوقت امتى خصني نخرج الفلوس. كنقول في راسي وقت ما جات ديك الفلوس. انا كنقولها وكنعاودها، راه المهم الواحد اللي كيكون مضغوطش بالفلوس كيتعاونوا في البسيكولوجي ديالو في ال trading. حيت فيفاوي ما كانش محتاج كاع الفلوس، سيد خدام كيتخلص الشهرية ديالو، بقى داكشي غادي بوحدو. هو لقى من بعد 7 شهور تبارك الله، اولا profitable، ماشي تا خاسر، profitable، عنده plan ديالو، عنده système ديالو، عنده كلشي مقاد. دابا فيفاوي، انت بهاد ال knowledge اللي عندك، ياك، نحسبوا بهاد ال knowledge اللي عندك وبهاد راس المال اللي عندك، ولا نقولوا حنا عطيناك راس المال مليون، نقولوا مليون، حيدناك الخدمه، ياك، شحال consistency تقدر تخرج كل شهر؟ واش 200 دولار، 300 دولار، 400 دولار؟ شحال كتظن؟ عطيناك مليون ولا لا؟ السؤال نبدلوه. نقولوا بهاد ال knowledge اللي عندك، ال knowledge اللي عندك، شحال الفلوس خصها تكون عندك تقول لي عطيها لي، واخا ما نخدمش نقد نبقى كل شهر نخرج واحد شويه، ونقد هاد الشهر ما نخرجش ولكن الشهر الجاي نخرج 2 شهور، فهمتي؟ شحال؟ شحال هاد شوية عندك؟ définis ليا شوية باش نعرف شحال نقول لك. واش على الفلوس كدوي، ياك؟ اه، قلت لي باش نخرج هاد شويه. مليون، نقولوا مثلا مليون. خليها في مليونات. مليون، نقولوا مليون، مليون وحده. مليون كافي، ياك؟ لا، زعما باش نعطي، ماشي عليا انا كافي. يعني سولتيني شحال خصني ديال الفلوس باش نخرج في الشهر واحد المهم. انا شحال خاصني باش العجلة تدور عاوتاني بلا خدمه. بلا خدمه، كنقول مليون كافي، مليون كافي. انا اللي زعما investir مليون، كنظن تقدر ن démarrer بها مخير، زعما نمشي. دغيا دغيا سير بين هاد المليون، شنو غدير بها؟ غتشري كونتر؟ لا، كلشي futures، كلشي futures. كلشي دابا غناخدو futures وغندير لهم copy trading، غنحترم ال plan ديالي وغنقسمهم على جوج، نهار غن trader هذا ونهار غن trader هذا، باش الا مشى لي هادو. واحد جوج كونطات ولا مليون غتشريها كاملة futures؟ لا، غنشريها مثلا كامله، 50 K account مثلا من عند My Funded Futures. انا صراحة كنت غناخذهم من عند لوسيد حيت انا ما عايش في المغرب. لوسيد دابا هما اكثر وحدين كيديروا des plans زوينين، واعرين، واخا باقي خاسر معاهم، mais ان شاء الله راه ناوي نخرج من عندهم. سميتو كنظن ان مليون غتكفيني، انني compte عندهم تقريبا كيسوى 100 دولار، غتعطيني 10 ديال les comptes، 10 ديال les comptes، 10 ديال les comptes غنقسمهم على خمسة، كل نهار غن trader خمسة وندير لهم copy trading. يعني انا كن trader trade واحد، وفي ال risque ن risquer مثلا 250 حتى 300 دولار TP SL، صافي. Trade واحد في النهار نديرها. Donc واحد ستة ديال les trades تقريبا، سبعة ديال les trades متاليين مشات. و الى une fois كندوز funded، une fois كنفوت داك ال niveau اللي طالبين فيهم هما ال minimum profit days، كنضمنو. كان مثلا My Funded Futures، لا، لوسيد كيقول لك 115 دولار وقيله ولا ما عرفت 150. Une fois غنفوت 150 غندير stop تما ونخلي TP، مشات هي هاديك، راه ما كايناش consistency معاهم. رجعات عليا راه غناخد winning day ديالي ونتسنى المرة اخرى. علاش دابا انت اكثر فلوس خرجتيها من Funding Pips لحد الان، واكثر les paires درتي في Funding Pips، ولكن قلت لي تاخذ من ال futures؟ اشرح لي علاش بالضبط ال futures ماشي Funding Pips؟ حيت نقولك ساهله، غير statistiquement غتبان لك. Funding Pips هما اول وحدين بديت معاهم من شهر 11 حتى الشهر اللي فات، حتى النصف شهر 3. شوف شحال رابح معاهم، 885. Apex خديت معاهم compte الشهر اللي فات، في نص ديال الشهر اللي فات، دابا شهر ونص. شوف دابا شحال رابح معاهم. هادي كيجيني سبب كافي انه انا كيجيني ال futures كيخلوك ت scaler بواحد الطريقة سريعه، دغيا غتوصل. هما les conditions ديالهم شوية صعاب باش مثلا دوز باش تولي eligible payout، ولكن الا حطيتي ال plan ليهم راه كيولي ساهل. باش ندويو على هادشي، انا اصلا عندي واحد l'Excel اخر غير على ود هادشي. مثلا هنايا عندي واحد l'Excel اخر كنحط فيه ال journal ديال PnL، هذا كيخليني مثلا شوف شوف، دابا كملنا الساعه. نشوفوا الناس واش عجبهم هادشي. صافي. عجبهم نعاودو نديرو انا وياك واحد هذا في ال commentaire. مرحبا. نعاودو نزيدو نشوف هادشي اكثر. على الراس والعين، مرحبا. صافي. مرحبا. يلا خوتي، شكرا بزاف، نتمنى يكون عجبكم الفيديو. لا عجبكم هادشي اللي قلنا وعجبتكم conversation، عجبكم هاد المعلومات، كومونتيرات مزيانين باش نعاودو كل اخرى ان شاء الله نهضروا على شي حوايج اخرين اللي مهمين اكثر في ال trading بطبيعة الحال، نبقاو في ال trading. ولا كنتو نتوما في ال commentaire قلت شي حاجه، حيت دابا صافي كملت الساعه. وشكرا لكم وتهلاو في راسكم، يلا الله يعاونكم.